فاسألوه جنان جيني أبو اللهم خلط جيني من في السماوات مخلوق نسمي غيساتي في والأرض مخلوق ندجيتي زي سما خلطنا جماني جيني كل من عليها شفت نما دويدة دنيا خلق باجروتو جيني فان جنات دبا مفتاح جين دبا ويبقى هفوفتا أجيني وجه ربك ذات ربي خيتي تفونا وانصفنت توفوتا أجيني وجه ربك أي ذات ربك المتصفة بالوجه يجودا ذات ربي خيتي تفونا قبضوتا فوتا أجيني وجه كبو ربيني ذات جنة تأويل قرون انجرتو بخاجيو وجه ربك ذات ربك المتصفة بالوجه يجودا ذات ربي غيري تفولك أبدو تفوتا جند فول ربي تسن أولا من أبقى سيبيغيا فول ربي تستعوي لنقوني بيخي أبقى سلكسي وسره توقي ذو الجلال وجه صاحب قدنا